بشر تدفعني طيبتهم ليحلقا في دفء النظرات وأرى أرواحا. إخواني وأبنائي، إنما تقدمونه من جهود مباركة وما تقومون به من أعمال متواصلة لخدمة حجاج بيت الله الحرام والسهر على راحتهم وتسهيل حركتهم وحماية أمنهم ومحل فخرنا واعتزازنا. بلادنا وحباها من نعمة ونحمد الله عليها، وهي خدمة ضيوف الرحمن وقاصدي بيته العتيق من السنوات بحول الله توفير ما يحتاجونه من أمن وطمأنينة وراحة وسكينة. وهذا هو منهج هذه البلاد الذي لن تحيد عنه وستواصل السير عليه. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا جميعا لذلك. إنسانيون بلا حد أنتم وقلوب للرحمات. بشر تدفعني طيبتهم ليحلقا في دفء النظرات وأرى أرواحا مذهلة تقتسم البسمة والعبرات. قوم عظماء ككعبتهم تلك المحفوفة بالدعوات، تلك المحفوفة بالدعوات. يتوقف نبض شوارعهم إن سمعوا الداعي للصلوات. ملكتني الدهشة حين مضت للمسجد آلاف الخطوات. أحسست الكون يشاركهم ويصلي في تلك اللحظات. حتى مرضاهم في المشفى لا ينشغلون عن الركعات. تستفسر عيني أعينهم فترد شفاهم بالبسمات. اقرأ فقرأت مسراتي ومساراتي في دين حياة وارتبك